معاك 300,000 جنيه او 200,000 جنيه او اقل او اكتر، حاجه بسيطه، وعايز تبدا شقتك. طب يا هندسه دايما الاسئله دي بتجيلي، اعمل ايه وايه اللي المفروض اعمله وابدا بايه؟ دايما بقول وبنصح حتى لو العميل عندي عايز يمشي بالطريقه دي مفيش مشكله خالص، بس هي الفكره في حاجه، انت عايز تعمل ده تعال اقول لك. الخلاصه ان انت لازم تشتري خامات على قد ما تقدر، وليكن عملنا التصميم ال 3 دي والرسومات التنفيذيه وكل حاجه تمام، فاقدر اطلع خامات الكهرباء، اقدر اطلع خامات السباكه، اقدر ان انا اتفق مع فني الفريون، والله انا عايز اشتري من عندك وليكن خليه يجي يرفع لك مقايسه او معاينه ونقدر نعرف كل خط فيه كام متر وتشتري خامات الفريون ويحجزها لك. نقدر كمان لو عندك الشفاطات تقدر تشتريها في التاسيس، تقدر تشتري الشفاطات بتاعتك، وكمان تتفق مع نجار تدفع له ثمن الخامات. كل دي حاجات نقدر نعملها بال 200 او 300 الف لحد ما ربنا يرزقك ان شاء الله وتجمع دفعه ثانيه وتشتغل. ده الاستثمار الامثل للمبلغ الصغير ده، انك تعرف تصرفه صح في تشطيب بيتك. قبل بقى ما تشتري الخامات، لو حبيت تعمل التصميم ال 3 دي والرسومات التنفيذيه كلمنا عشان عاملين عروض كويسه جدا. يومكم جميل ان شاء الله.